السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوف معكم واحد ليكزيرسيس بالنسبة للدرس ديال لي بروفيزيون. في الفيديو اللي قبل شفت معكم واحد لانتروداكسيون جينيرال على لو كور ديال لي بروفيزيون، وشفت معكم كيفاش نحسبوا لي بروفيزيون وكيفاش نديروا لي زيكريتور كونطابل. اذا غنشوفوا التطبيق ديال داكشي في هذا ليكزيرسيس. اذا بالنسبه لهذا ليكزيرسيس عندكم هاد لو طابلو عطنا لي زاكسيون، لو نومبر d'action, prix d'achat unitaire, cours au 31/12/2011, cours au 31/12/2012. عندنا هنا A et B sont des titres de participation, C et D sont des titres et valeurs de placement. Travail à faire passer au journal les écritures relatives à l'exercice 2012 عفوا. إذا أول حاجة قبل ما نديرو لي زيكريتور خاصكم تصايبوا واحد الطابلو تحسبوا فيه لي بروفيزيون، حيت عندنا هنا لي بروفيزيون ديال 2011 31/12/2011 وديال لو 31/12/2012. إذا لي بروفيزيون سون بحالهم بحال لي زامورتيسمون اللي شفنا قبل، سون دي طرافو دو فان ديكزيرسيس ديال لو 31/12/2012. إذا الطابلو اللي غادي تصايبو قبل ما تباسيو لي زيكريتور كونطابل هو باش تحسبو لو بروفيزيون كما شفت معكم قبل، يعني باش تعرفوا واش كاين لا كونستاتاسيون او بيان دوتاسيون او بيان اجوستومون على هوز اجوستومون على فيز. إذا الطابلو اللي غتصايبو غديرو فيه اولا لي تيتر او بيان لي زاكسيون. لي تيتر وكاين لو نومبر d'action, le prix unitaire, nouvelle provision اللي هي ديال 2012, l'ancien provision و الرياجستومون. هاد الخانة غادي تزاد عندكم الرياجستومون هي باش نعرفو لا دوتاسيون او بيان لا روبريز. وغنديرو هنايا لوبسيرفاسيون. إذا بالنسبة لي تيتر دو بارتيسيباسيون بالنسبة لو تيتر A، إذا شفت معكم وريتكم في الفيديو قبل العلاقة كيفاش نحسبو لا بروفيزيون. قلنا لا بروفيزيون تنحسبوها ديال لو موا ان ديال لاني ان هي لو بري داشا موان لو كور او 31/12 ديال ان فوا لو نومبر داكسيون. إذا باش نحسبو لا بروفيزيون لا نوفيل بروفيزيون ديال 2012 بالنسبة ل A، إذا غادي تكون عندنا قلنا لو بري داشا يونيتير داك موان لو كور. شحال تيتسوى شحال ولا عندي داك لاكسيون في 2012، يعني 320 ناقص 280 فوا 800 هي اللي غادي تعطيني لا نوفيل بروفيزيون، هي 32,000. بالنسبة لونسيان بروفيزيون ديال 2011، يعني هنا لونسيان يعني البروفيزيون القديمة، يعني هذه الجديدة نوفيل بروفيزيون هذه القديمة ديال 2011. إذن هي 320 ناقص 300 فوا 800 هي اللي غادي تعطيني لونسيان بروفيزيون ديال 2011. وبالنسبة لي رياجستومون راه ديما هي لا نوفيل بروفيزيون، داكشي علاش سبقنا هنا. حسن تسبقوها هنا في لو طابلو راه بحال ولكن باش يعني غديرو هاد لا نوفيل بروفيزيون موان لونسيان بروفيزيون. إلا عطاتنا بأنها موجبة يعني تنديرو اون دوتاسيون، تكون عندنا واحد لا دوتاسيون يعني واحد الطلوع، يعني راه طلعت ديك الرياجستومون. بالنسبة لبي عندنا هنا لو نومبر داكسيون 600 و البري داشا يونيتير 165. إذا باش نحسبو لا نوفيل بروفيزيون ديال 2012 يعني غادي نديرو 165 ناقص 158 فوا 600، يعني نفس العلاقة ديما كيفاش نحسبو لا بروفيزيون ديال ان هي اللي تنستعملو هنايا. إذا غادي تعطينا 4200. إذا بالنسبة لونسيان بروفيزيون نفس الطريقة، يعني ولا درنا هاد لا نوفيل بروفيزيون موان لونسيان بروفيزيون غادي تعطينا عدد سالب، يعني موان 4800. إذا هنا غادي تكون عندنا لا روبريز. وبالنسبة لأ قلنا غادي تكون عندنا لاجوستومون على هوز، نسيت ما قلتهاش لكم في لوبسيرفاسيون، وهنايا عندنا لا روبريز. إذا عندنا لاجوستومون على بيز.
بالنسبة للسي كيفاش غنحسبوها؟ غادي تكون عندنا قلنا البري داشا يونيتير موان لو كور او 31/12/2011. إلا عقلتو قلت لكم باللي في واحد الملاحظة باللي لا بروفيزيون إتان بيرت بروبابل، يعني واحد الخسارة محتملة في هادوك لي زاكسيون. إذا إلا لاحظتو هنايا 160 165 هنايا ما كايناش شي بيرت، يعني غا ديك البري داشا يونيتير ديال لي تيتر اي فالور دو بلاسمون سي، يعني شريناهم ب160 وبعناهم مثلا ب165، يعني كاين واحد، يعني ما كايناش هنا لا بروفيزيون حيتاش ما كايناش اون بيرت بروبابل، يعني غا بعناهم بكثر من داكشي ما شريناهم. اذا هنايا ما غاديش تكون عندنا لونسيان بروفيزيون بالنسبه ل 2011. وبالنسبه ل 2012 يعني غا 160 ناقص 150، يعني كاين واحد الفرق ديال 10، يعني غا هنا غادي تكون عندنا لا بروفيزيون. اذا 160 ناقص 150 فوا 500، يعني غادي تعطيك 5000. اذا ما عندناش هنا لونسيان بروفيزيون. إلا عقلتو يعني ملي ما تكونش عندنا لونسيان بروفيزيون و عندنا لا نوفيل بروفيزيون، إلا تنديرو لا كونستاتاسيون، يعني في لوبسيرفاسيون غادي تكون عندنا لا كونستاتاسيون. بالنسبة لي تيتر اي فالور دو بلاسمون دي كيفاش غنحسبوها؟ يعني إلا لاحظتو هنا في لا نوفيل بروفيزيون شرينا هاد الدي ب150 ولكن بعناها ب155، يعني هنا ما غاديش تكون عندنا لا بروفيزيون، إذا ما عندناش لا نوفيل بروفيزيون. بالنسبة لونسيان بروفيزيون هنا 150 وبعناهم ب140، يعني 150 ناقص 140 فوا 700 هي 7000، هي غادا تعطينا واحد لا روبريز في الرياجستومون. وقلنا إلا ما عندناش لا نوفيل بروفيزيون وعندنا لونسيان بروفيزيون غادا تكون عندنا واحد لانولاسيون، بحال اللي قلتي تنانوليو ديك لا بروفيزيون القديمة، غادي تكون عندنا في الروبريز 7000. إذا بنشوفو بالنسبة لي زيكريتور كونطابل يعني ما كايناش شي حاجة غادي تبدل، يعني بالنسبة لي زيكريتور كونطابل غادي نحطو هاد لي دوطاسيون إلي روبريز في لي مونطون. إذا بالنسبة لاكسيون A dotation aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières et l'écriture de l'ajustement à la hausse aux provisions pour dépréciation des titres de participation, ajustement à la hausse de la provision, action A. إذا غنديرو المونطون ديال لا دوطاسيون. بالنسبة ل B provision pour dépréciation des TP حيتاش عندنا هنا l'ajustement à la baisse, reprise sur provision dépréciation des immobilisations financières. وغنديرو هاد لو مونطون ديال لا reprise, ajustement à la baisse de la provision في لي بيلي و action B. إذا ندي حيتاش عندنا نفس لا دات غادي تكون عندنا نفس لا دات. إذا غادي تكون عندنا dotation aux provisions pour dépréciation des TVP, provision pour dépréciation des TVP. حيتاش عندنا هنا لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون بالنسبة لاكسيون سي. بالنسبة لاكسيون دي provision pour dépréciation des TVP, reprise sur provision dépréciation des TVP. إذا غنديرو داك لا مونطون ديال لا بروفيزيون ديال لا دوطاسيون, annulation de la provision action دي. إذا هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد ليكزيرسيس، نتمنى أنكم تكونوا فهمتوه مزيان. إذا ما تنساوش تشتركوا في القناة وتدعموا القناة إن شاء الله باش توصلوا ديما بالجديد، وتبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم. إن شاء الله غادي يكونوا تصحيح ديال لي زيكزامان إن شاء الله. غنحاول يعني ندير معكم لو ماكسيموم ديال التصحيح ديال لي زيكزيرسيس و لي زيكزامان. الله يوفق الجميع.